يهدر هذه الكرة. عطنا X يا كابتن خلينا نلعب. هدف التعادل. هل إذن. سوف النتيجة الآن تلعب 1-1. أم ماذا؟ هل أنت لعبت في الكرة كلعب الإيطالي؟ روعة ايوه كبيرة كيف ما في طلعت؟ ايوه يا رودريجو يا رودريجو يا رودريجو يا رودريجو يا رودريجو يا رودريجو يا رودريجو، الله يا يا رودريجو. الله. لازم ترجع الكورة. بنزيما. حكومة حكومة. حكومة. فرصة للتقدم في النتيجة. الحكومة. تنفذ قصيرة. هذا لوكا مودريتش، هذا لوكا مودريتش، هذا لوكا مودريتش للحكومة. لكن العرضية أوه، يا كانت يا. سهلة عند الحارس، يستحوذ على الكرة وينهي الخطورة. تكفى. ما زبطتش ما زبطتش ما قدرة زبطتش. رائعة في قراءة الخصم. قرار سليم من الحكم بعدم تعطيل هجمة ريال والله كانت مدريد. على الكورة على الكورة على الكورة على الكورة. اوه راحت يبعد عليك. الكرة بعد هذا عزوز، تدري ان كل هذا lag؟ تدري ان كل هذا مثل إيه كيف؟ ليش بتسلم؟ تعال القم. ليش بتسلم؟ طيب كان يديني شوتها، طيب أيوة يجيبوا والله يا هدف. عزوز عزوز. يا الله. الحين القم، okay okay القم، okay ما في lag. راح بنزيما، حكومة حكومة الحكومة الحكومة الحكومة، هو يمشي. والله عندي حق. والله لما يروح ال lag انسى انك تفوز، ما دام الحكومة والكتالونيان الآن امامك. العب العب سريع ما دام ال lag رايح، تعال العب يا سريع. اخي الله يا أخي. رجع. يا اخي لازم انا اشوف اليوتيوب وش معنى التسلل، كيف يصير تسلل؟ يعني والله ما اعرف يا اخي، يضيع علي اشياء. بناولها تحت، معروفة معروفة، اقعد. طيب، اشبل وما تمر. شوف قريني، شوف الحين شوف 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 شوف. هذا يا ابوي، هذه شوف، شوف، سهلة يا شوف، ابوي، شوف، شوف. وخر بس. شوف شو تسوي فيك، شوف شو يا تسوي ابوي فيك، وخر بس. شوف شو تسوي فيك، شوف شو تسوي فيك. قاعد تشوف. حكومة شوف شوف شوف. حكومة هي. شفت شفت. كيف راح يتصرف فيها؟ بعدين كذا، بعدين كذا، بعدين كذا، بعدين بوم. يخرب بيتك يخرب بيتك يخرب. عزيز بالله تفاهم باللي سويته شيء. إيجابيا بهدفين كل ليش وجهي ولا بس. آه. فرصة للعرضية. صراحة فيها شوية تركات بس يعني. من الدفاع. وش شوية يا رجال انت.